معاك ايه اللي حصل او ايه اللي جرى، وانا دايما بقول لكم يا جماعه الورد غلط، الورد غلط، الورد غلط. احنا داخلين على صيف، بلاش تخلي ميكانيكي مش فاهم او حد مش فاهم يلعب لك في المجموعه دي. انت بتضر نفسك، انت بتدمر نفسك. احنا داخلين على صيف، رجاء مني من اخوك الصغير ما تجيش عندي اي حد يجي يحط لك ورد تقول له شكرا. يا جدعان انا تخصصي ترومبا ورشاب بس، انا النهارده ببقى عارف الجاز قد ايه، كميات قد ايه. بلاش الكلام ده يا جدعان، ابوس ايديكم بلاش الكلام ده. بصوا يا جماعه كام ورده، بصوا يا جماعه كتر الورد دي بيخلي العربيه، انا مش انا اللي هتكلم وسيبه اللي هيتكلم. ورد ايه بقى يعني؟ بصوا حتى هو مدخلها شحط، ادي واحده اهي، ما علينا. بصوا يا جماعه ورد 12 المونيا بتاعت الراجع. ايه ده بقى؟ ايه ده يا صنايعي يا محترم؟ ايه ده بقى؟ ايه ده بقى؟ بصوا يا جماعه اهي، مش عاوز تطلع محطوطه شحر ومعموله على الجلخ. طبعا الكلام ده كله يا جماعه غلط.